بنات لا تحلفني، ما احكي ما احكي ما احكي شنو العملية، خلي تصير وبعدين اخاف بلكي غيرتها وما اريد اسوي. يسلموا دودو. بس هو يعني العملية راح تصير تجنن ان شاء الله، نتيجة كلش حلوة راح اشوف عليها، لان الدكتور ما شاء الله كلش شاطر وكلش لطيف وانسان محترم ومهذب كلش، وتعامله كلش حلو، وعملياته ما شاء الله كلش ناجحة. شوفني كذا عملية عنده تجنن. اي صح بنات، بالنسبة لانواع الفيلر ترى كله نفس الشيء، ماكو فرق. لا بس لا تسال كل شيء ولا ذيك السالفة، روح امك لا تقول لا تزرب السالفة، الطبيعي واشتراك السالفة طلعت عن عاد ولا الفريق ما السفر.